بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الأمين. النهاردة جايين نتكلم عن مشكلة خطيرة بتواجه الزغاليل الصغيرة أو بتواجه الأب والأم لما بتكون بتربي عصافير بادجي. المشكلة دي ممكن تؤدي إلى موت الزغاليل الصغيرة، اللي هي بقى مشكلة إيه؟ مشكلة التمليح. التمليح دي كلمة دارجة بين الناس اللي بتربي عصافير، المقصود بها نقص الأملاح في جسم الأب والأم. طيب الأب والأم لما بينقص في جسمهم الأملاح، لو أنت مش متابعهم بالأملاح المعدنية أو الفيتامينات اللي فيها أملاح بنسبة عالية، بيحصل إيه بقى؟ بيحصل المشكلة اللي أنتوا هتشوفوها دلوقتي. أهو يبدأ العصفور يعمل كده. ده طبعا الأب والأم هما اللي عاملين كده، وخصوصا الأم. يعني أهو زي ما أنت شايف كده، الأم بتبدأ تلجأ للحل ده، إن هي بتملح من الريش بتاع العصافير الصغيرة. تلاقي إن العش فيه عصافير كتير، فيه ريش كتير أهو، وتبدأ تاكل من ظهر العصافير، وطبعا بتبهدل شكله. طيب طبعا العصافير عشان خايفة، المفروض إن العصافير الصغيرة أنت ما بتحطش إيدك عندهم كتير. طب عشان نحل المشكلة دي بنعمل إيه؟ عشان تحل المشكلة دي بتبدأ تعمل خلطة اسمها خلطة التمليح، اللي هي بيبقى فيها أملاح. يا إما بتشتري أملاح معدنية جاهزة من الطبيب البيطري أو من الإنسان اللي أنت بتتعامل معاه في الأدوات الطبية والحاجات دي للعصافير بتاعتك، يا إما بتبدأ بقى إن أنت بتعمل الخلطة البلدي اللي إحنا بنعملها في البيوت، وهي أدواتها كلها تقريبا يعني إيه، أدوات سهلة وبسيطة، ما فيهاش حاجات بتجيبها من بره كتير. طيب اول حاجه بتجيب طوب احمر زي ده كده، تمام، وبتبدا ان انت تطحنه بطوبتين مع بعض ولا اي حاجه بتستخدمها، طبعا بشاكوش باي شيء، لغايه اما يبقى ناعم بالشكل ده اهو كده. تمام، يبقى ناعم بالشكل ده، بس ما تخلوش ناعم قوي، يعني خليه زي حبات السمسم الصغيره كده. دي اول حاجه. بتجيب بقى تقريبا الطوب الاحمر ده بيبقى ربع الكميه اللي حضرتك هتحطها للعصافير بتاعتك. تاني حاجة بتجيب فحم نباتي، أي نبات كان متولع فيه ومحروق معمول فحم نباتي. طبعا ليه نسبة، يعني الفحم النباتي بتحاول إن أنت تخلي نسبة الفحم في خلطة التمليح بتبقى تقريبا كده 10%. يعني لو حضرتك بتعمل كيلو بيبقى 100 جرام تقريبا فحم نباتي، علشان بس ما يأثرش على صحة العصفور. طبعا الحاجات دي كلها حاجات طبيعية، والعصافير بتاكلها في الطبيعي لما بتبقى آه، طايرة لوحدها كده، مش موجودة في أعشاش، فهي بتعرف توفر الحاجات دي. طيب الطوب الأحمر زي ما قلنا بيبقى بنسبة الربع اللي هو 25%. تاني حاجة بقى بتجيب رمل خشن، يعني بتجيب أي حد بيبني جنب منكم، بتجيب شوية رمل زي كده، تمام. يعني الرمل ما بيبقاش كتير، بيبقى نسبة 20%، أقل من الطوب الأحمر بشوية يعني، تمام. بعد كده بتجيب الفحم النباتي زي ما قلنا، بتجيب جير مطفي. الجير المطفي بلاش يعني، في نوع اسمه هو الجير الحي، اللي هو اول ما بتحط عليه ميه بيطلع دخان وبيوصل لدرجه حراره عاليه جدا طبعا. ده بعد ما ينطفي، ده الجير المطفي بقى اهو بيبقى كده. ممكن تجيب كتل زي كده، تمام. يعني انا برضو يعني بحاول ان اهو بتجيب كتله زي كده وتقطع منها زي ما انت عايز. اهو اي حد بيبني اي مكان بيبني جنب منك، انت بتستخدم الادوات اللي موجوده حواليك علشان تعرف تحافظ على العصافير بتاعتك. لان المشكله بتاعت نقص الاملاح او التمليح دي ممكن تؤدي لموت الزغاليل. انت ما بتصدق يبقى عندك انتاج عشان تفرح بيه، اذا كنت هتفرخ منه، اذا كنت هتبيع منه، لو عامله مشروع تجاري، فطبعا بتبقى خساره كبيره. طيب بعد كده بتجيب صدف مطحون. الصدف المطحون ده بتجيبه من عند العطار او من عند الراجل اللي انت بتتعامل معاه في ادوات العصافير بتاعتك، هو بيبقى موجود بكثرة عندهم يعني، فهتلاقي ان شاء الله. آه، طيب بعد الصدف ده بتجيب طمي نباتي. طمي النباتي اللي هو طين من الارض، يعني مش حاجة صعبة يعني. اهو كل البيوت موجود فيها، هتلاقيه موجود في التوم. يعني لو حضرتك جايب توم، ربات البيوت بيخزنوا التوم بالطين بتاعه علشان ما يفضاش. اهو حته طين قد كده، تمام. بتجيبها بتحطها على الخلطة. حاجات كلها مش صعبة، والله حاجات كلها سهلة، بس المهم ان الواحد يدور على المعلومة اللي تفيد العصافير بتاعته.
طيب الطمي ده بيبقى حوالي 10% برضك، يعني نسبة مش كبيرة. لو انت هتعمل كيلو بتجيب 100 جرام طمي، وده ببلاش، يعني بتلاقيه في اي ارض زراعية حواليك، او التوم اللي موجود في البيت، الحاجات اللي بتتخزن دي هتلاقيه يعني موجود. طيب اهم حاجة بقى في الموضوع من الحاجات المهمة جدا اللي هي عظام السيبيا، او احنا بنسميها يعني الناس اللي بتربي بنسميها السيبيا. ودي اهي بيبقى اللي هو ظهر الحبار اهو. تمام. السيبيا موجودة، بيبقى بتتباع في طبق زي كده اهو. تمام. اهو السيبيا اللي موجودة عند الراجل اللي بيربي العصافير او اللي انت بتشتري منه، سيبيا موجود. دي بتبقى نسبتها 7%، يعني 70 جرام في الكيلو. 70 جرام في الكيلو، ما بنكترش عن كده. يعني المقادير دي تقديرية، يعني بالإحساس كده إن ده 10% وده 10% وده 7%. طيب بتجيب املاح معدنيه من عند الطبيب البيطري، وبتضيفها للخلطه دي. احلى يعني املاح معدنيه بتكون في الصوره اللي هي زي التراب وزي الرمله كده. اوكي. بعد كده بقى بتحط ملح الطعام اللي احنا بناكله ده. بتحط ملح بس مش بتحط نسبه كبيره، يعني انت بتحط نص كيس من اللي هو الكيس اللي بنشتريه عادي من البقاله ده على كميه ال10 كيلو. فانت بقى يعني قدرها، يعني بتحط معلقه، نص معلقه للخلطه مثلا الكيلو. دي بتبقى كويسه جدا وبتنفع. بتخلط كل ده وبتحطه، بتجوع طبعا العصفور. يعني لو انت بتحط العصفور عندك مرتين اكل في اليوم، بتفوت منهم المره اللي هي الصبح. طبعا انت بتاكل عصافيرك الصبح بدري، علشان بتبقى العصافير طول الليل ما اكلتش، يعني هي ما بتشوفش في الضلمه لو انت طافي عليهم النور. فانت الوجبه بتاعت الصبح دي بتشيلها وبتقدم لهم الخلطه دي كلها. بتمزج الخلطه دي كلها على بعضها، بس بتحاول ما تجيبش عليها ميه عشان ما تربيش فطريات ولا حاجه. لو حبيت تضيف عليهم زنجبيل او جنزبيل زي ما ناس كتير بتنطقه، ده هيبقى مفيد ليهم، مش هيضر العصفور معاك، بالعكس هيفيد الخلطة ويديله قوة. طيب التمليح ده بقى بيعمل ايه؟ يعني لو هو العصفور ما جابش من التمليح بتاعه، ما عرفش يوصل للتمليح بتاعه، ده بيخلي الزغاليل ضعيفة. ده أول حاجة. تاني حاجة ممكن يخليه مش عندك زغاليل، يعني بتلاقي إن القشرة بتاعة البيضة اللي هو وضعها العصفورة بتبقى ضعيفة، فالعصفور يموت منك. تمام. لكن الخلطة دي بتخلي البيضة مثالية. البيضة بتاعت العصفور بتبقى مثالية جدا، لا هي ضعيفة تتكسر من أي خبطة كده ولا كده، ولا العصفور وهو بيتحرك جوه العش يكسرها، ولا بتبقى هي تقيلة قوي فالعصفور ما يعرفش يخرج منها وبالتالي إن هو يموت. انت عايز حاجة في الوسط، يعني زي ما ربنا خلقها كده. لا انت بتضيف قوي كالسيوم وتديله كالسيوم. انت لو ضفت كالسيوم، نسبة كالسيوم كبيرة في وقت التفريخ وقت البيض، انت بتأذي عصفورك. ولو قللتها برضك بيتكسر. فلازم نخلي بالنا من الحاجات دي، ان الاملاح المعدنيه مهمه جدا للعصفور. عرفت تجيب املاح معدنيه جاهزه من عند الطبيب البيطري او من عند المربي العصافير، بس تكون حاجه محترمه وحاجه انت واثق فيها، ده هيبقى ممتاز جدا. حبيت تعمل الخلطه دي وتوفر على نفسك المجهود ده والنسب، ده كويس، ده موجود وده موجود. لازم تحافظ على العصافير اللي انت بتربيها، علشان دي روح ربنا هيسألك عنها. ان ما كانش مشروع بتكسب منه، فهي روح وحاجة انت بتحافظ عليها. اتمنى لكم كل التوفيق، واتمنى ان انا اكون فدتكم النهاردة ولو بمعلومة بسيطة. اخر كلامي سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.